طيبة مروة سحاف. أكمل معكم مسودة كتابي حول استخدام الجن كوسيط في أجهزة الذكاء الاصطناعي في الباب الثاني والفصل الثالث حول كيفية استخدام الجن كوسيط والسحر. في البند الأول نناقش العين. العين هي بصر أو نظرة الغافل عن ذكر الله، مشخصة وحادة عند الإعجاب بالأشياء، وتسمى العين المعجبة، أو تمني زوال النعم مصحوبا بحسد، وتسمى العين الحاسدة، وهي تسبق السحر وقد تكون مميتة، وفيها يصيب قرين العائن الجني من أعجب به أو حسده إذا لم يذكر الله فتتلف وتزول نعمته، وهي شائعة وتكون فيها بصيرة نفس غير المؤمن رأسية بين عينيه كعين حجمها صغير في حجم عينيه، وذلك بسبب استحواذ الشيطان، ومظلمة فلا تبصر الحقيقة، فقال أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. كذلك تكون على أعلى الجبهة وركبتي قرني الشيطان على اليمين وعلى اليسار، وطاقة البصيرة المستحوذ عليها الشيطان هائلة مميتة وملتهبة، ولو سلطت على أذرع الإنسان نفسه لقطعتها، ويسمونها الكومباشن المولد عند البوذيين المحترفين بالتدريب. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم عن العين أنها حق تدخل الجمل القدر والرجل القبر. تطلق العين الناس والأشياء، والأشهر عند ربات البيوت، فعند إكمال التنظيف مثلا تسقط زجاجة فتنكسر فتنتشر بمحتواها على الأرضية وتتسخ إلى أبشع مما كانت عليه، وغيرها من الأمثلة كثير. ويتهمون الساحرة المسحورون بالعين بأنهم بهم جن، فقال يكاد يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا ذكر يقولون إنه لمجنون، والمجنون معناها أنه به جن. عين معجبة من نفس لا تراعي حق الله في الممتلكات من الجنان والمال، وغافلة لا تدرك أن ما لديها هو بقوة الله ومشيئته، فقال فلولا إن دخل جنته قال ما شاء الله لا قوة إلا بالله، فتصيبها فيحرقها طائف من الجان من ربك، فقال فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. ومنها الانزواء عن أبصار الغافلين عن الذكر من ذوي العين القاتلة، هو أمر من الدين في قصة يعقوب وبنيه، فأمرهم بالدخول من أبواب متفرقة وليس من باب واحد خوفا عليهم من العين، فقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء. وتدرك نفس المؤمن وبصيرته الأفقية البصيرة القاتلة الرأسية لنفس الغافل العائن عن ذكر الله المستحوذ عليها الشيطان، فتحترها وتتلافاها. ففي بقية الآية عن يعقوب وبنيه فقال نذكرها مجددا وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. حكم العائن في الفقه الشرعي. يرى كثير من العلماء أن إذا عرف أحد بالعين فإنه يجتنب ويتحرز منه، ووجوب حبسه ومنعه من الاختلاط، وكذلك الدخول إلى المساجد، كذلك نفيه لتلافي ضرره إذا كانت عادة ومن أصحاب العين القاتلة، وعليه ضمان ما أصابه بعينه فأتلفه، وعليه في القتل القصاص أو الدية إذا قتل بعينه واعترف وكان فيه متعمد أو بوجه خطأ، ويقع بمنزلة الساحر إن كانت عادة. عن ابن مالك في الموطأ أنه لا يجوز للمسلم أن يتسبب في أذية أخيه بالعين، ولا يجوز ذلك عدم قصد الضرر، لأن ضرر العين قد يحصل من المحب ومن العدو.
عند الشافعية لا كفارة ولا قصاص إذا اعترف العائن أنه قتل بالعين، فلا يمكنه التحرز من ذلك، ويؤمر بالإقلاع عن هذا الأمر والتوبة إلى الله. الحسد يكون مصحوبا وغير مصحوب أو غير مصحوب بالعين ويؤدي إلى السحر، فالعين تنظر وتعجب والقلب محل الغل والبغض، تؤلمه نعمة الآخرين التي أنعم الله عليهم وتفضيله لهم، فقال ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، فيتمناها ويتمنى زوالها منهم، فقال ومن شر حاسد إذا حسد. ويظهر الحسد على الإنسان في قول أو عمل يعلل سبب الحسد قبل القيام بخطة السحر فتكون مقدمة، فرفض إبليس السجود لآدم معللا السبب في تفضيل الله جسد الطين عن جسده المخلوق من النار قبل سحر آدم وحواء، فقال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. وأعلى أنواع الحسد هو الحسد على الإيمان، وأمر الله فيه بالعفو والإحسان لعلهم يؤمنون، فقال ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمان كفارا من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وهذا ينقلنا إلى حكم الحاسد في الفقه الشرعي بأنه يعفى ويصفح عن الحاسد إذا أبدى حسده بقول أو فعل عند ظهور سبب الحسد، فهو لا يضر، ولكنه قد يكون دليلا على وقوع العين وتنبؤ وقوع السحر في المستقبل. فالذي يضر هو العين قبله أو السحر بعده، وبالتالي يأخذ حكم العائن وحكم الساحر إذا وقع ضرر منه. السحر هو تغيير أو تحويل أي حال من حال إلى حال بفعل حاسد، إما عن طريق استخدام الجن كوسيط بنفسه أو الاستعانة بساحر، وسمي سحرا لأن العين فيه لا تستطيع تمييز الحقيقة فهو في ظلام، وهذا معنى كلمة السحر من الأسحار. ويسمى فاعله ساحر، وصيغة المبالغة منه من عمل السحر سحار، وأعلاها سحار عليم، وهو المدرب على فنون السحر وعالما فيها، ولا يبصر المسحور حقيقة السحر فيها لإغلاق البصيرة بالظلمة، فقال لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. وأول فتنة سحر لآدم وبنيه كانت هي في التفريق بين الأزواج، ويحذرك الشيطان منها قبل أن يفتنك بالكفر، ولا يضر به الشيطان أحد إلا بإذن الله. وعندما يكون السحر عظيما يكون مصحوبا باسترهاب، فالإرهاب فيه غير حقيقي وفي ذاته لا يخيف، فقال فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. ولا يتم إصلاح عامل السحر لأنه عامل من المفسدين الذين حق عليهم العذاب، فلا يتابون على أعمالهم، وبالتالي فإن أعمالهم لا يتم إصلاحها لعدم قبولها وإنما يتم إبطالها. فقال ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين، ولكن الله يقبل توبتهم إذا تابوا كما قبل من سحرة فرعون. وقدرات الساحر ضئيلة أمام قدرات المؤمن النوراني، عندما تقارن قدرة حبال السحرة بعصا موسى ولا يفلح الساحرون، قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. ولا يستطيع الساحر الاتيان بسحر يضاهي معجزات الله كما فعل فرعون في تحدي عصا موسى، فقال فلنأتينك بسحر مثله. ويصور الساحر الظالم أرض الظلم أنها أرضا للعبيد بسحره وكلامه الكذب، ويزيد في افترائه عندما يصور لهم أن من ينقذهم منها من النورانيين بالهجرة إنما هم سحرة. فقال الله يريد أن يخرجكم من أرضكم بالسحر، فقال الله عن لسان فرعون يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. وهذا ما قاله فرعون إلى عبيد إسرائيل، نكرر يريد أن يخرجكم موسى من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. وقد تكون أرض الظلم للمسحور والمظلوم في العصر الحديث مقر سكنه أو عمل
ويتهم المؤمن النوراني بأنه ساحر، فقال ويقولون ساحر ومجنون أو مسحور. فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا أو به جان، فقال أم به جنة. وكذلك مسحر بصيغة المبالغة عند الإعجاز، قالوا إنما أنت من المسحرين. وبان وسحر النوراني يكون جلي لأنه حقيقة وإعجاز من الله. فقال فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. وهذا لم يعهدوه، فهو ليس مستترا أو تخيليا كسحر أجدادهم. قالوا هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آياتنا الأولين. السحر مراحل، العين يعقبها الحسد، ثم السحر وخطة الساحر. إذن السحر هو خطة الساحر في زوال النعم من المسحور. فالسحر عقد بين ثلاثة، هو الساحر والجن الوسيط والمسحور. فكيف يتم استخدام الجن كوسيط؟ علينا معرفة الآتي لفهم تلك القصة. أولا، الطلاسم هي لغة الشيطان الكافر يستخدمها الساحر لاستحضاره، وقد يتمكن من رؤيته أو يستحضره فلا يراه. عند استحضاره وعدم التمكن من رؤيته تسمى الطلاسم عزائم، وهي لغة قديمة منذ الأزل وبحر فيه تكون لكل شيطان من الشياطين الموجودة على وجه الأرض من قبائل الجان مقال خاص يستحضره. ولغته موجودة في كل اللغات وفي جميع الحضارات وفي كل بقاع الأرض، وهي غير مفهومة من بني الإنس، وتقرأ من الخلف إلى الأمام، وتكتب حتى رأسية أو عمودية، وتتلوها الشياطين حتى على المؤمنين كالنبي سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. ولغة الشيطان هي ببساطة تحريف للأديان السماوية بتغيير أحرف فيها فتكون مبهمة، وتستخدم لتحريف الأديان من قبل البشر أو كتابة أديان جديدة بنوحي البشر المستحوذ عليهم الشيطان لله، فيتبعونهم الناس ويعبدونهم ويكون مصيرهم الموت منذ القدم. وتكتب بها العقود مع الجن وتوضع مع الساحر والمسحور، وتسمى شفرات وأكواد في برمجة العصر الحديث، ومنها لغة شجرة الأيكا الأوك، ولغة الحية بايثون، ولغة جافا فلينت، ومنها شوكة الشيطان وتجسيد الشيطان بشوكتين على طرفي عمود، وكذلك تجسيد ديله والنجم الخماسية الممثلة لقرونه ورقمه 666 وغيرها. وهؤلاء جميعا يكونون اللغة البينية لآلات الذكاء الاصطناعي عند التفاعل مع أدمغة البشر باستخدام الجن كوسيط، فتكون لغة البرمجة ذاتها عقد بين الساحر المبرمج والجن بلغته البينية والتنفيذية والمسحور وهو المستخدم. وليس كل لغات الكمبيوتر هي لغات الشيطان، لنكون عادلين. ثانيا، التعويذة هي خطوات يتبعها الساحر في استحضار الجن والاستعانة به وتطويعه لخدمته، وذلك باستخدام أو تحريف كلام الله وتنفيذ عمل يخالف الله وفوق طاقة وقدرة البشر وفطرة البشر على احتماله، فيكون مكرها لقبوله لكي يطاوع الشيطان لخدمته. فقال الله عن لسان سحرة فرعون وما أكرهتنا عليه من السحر، لأن فرعون نفسه مستحوذ عليه الشيطان. وقد تستغرق هذه الخطوات دقائق وإلى أشهر حسب درجة خبث الساحر وشركه. والتعويذات قد يكون فيها الإنسان مسحورا، ونراها في خطوات تسجيل الدخول لنواديهم لطلب خدمة أو الاستمتاع بخدمة كالألعاب وألعاب الجنس والقمار وإلى غير ذلك. وعند دخوله واستمتاعه بالخدمة يكون ساحرا لغيره، وهذا يجعل المستخدم ساحرا ومسحورا في آن واحد. الحجاب
هو ما يعطى أو يوضع للمسحور ويحرس بالجان، ويحوي على العقد الذي يقيد الجن بالعمل وفق أوامر الساحر فيه، وكذلك يحوي على اسم المسحورة، اسم أم المسحور وصورة المسحور أو آثاره من الجسد كالشعر والدم والفضلات وماء الجماع والأظافر وخط اليد وممتلكاته كالملابس التي بها رائحته وصوره، فيشمها ويتعرف عليها الجان كالكلب للوصول والتعرف على المسحور على أي بقعة من بقاع الأرض لإلحاق الضرر به. ويحتوي الحجاب كذلك على العمل أو خطة العمل، وهي أوامر الساحر للجن لعملها على المسحور لزوال نعمته وحصوله عليها، مثل مرض وألم وموت وفراق زوج وضياع علم وانحراف وتشويه سمعة وأموال إلى آخره. ربما تكتب وترسم على ورقة أو لعبة مهشمة أو تطبيق في الإنترنت، وربما تدفن في المقابر أو تخبى في أي مكان، وتشمل الأماكن المهجورة. والحجاب نفسه محروس بجن كما قلنا، إضافة إلى الجن الوسيط العامل على تنفيذه. القربان هو تقديم قربات من قبل الساحر ليقبلها الشيطان فيقبل العمل كوسيط عند الساحر وأتباعه، ويشمل ذلك الذبائح الإنسية والحيوانية لغير الله في الأزلام والنصب، ومنها ذبح الغراب الأسود، فالشيطان يفضل اللون الظلمات وتركه في مكان مهجور في الظلام. استحضار الجن: يتم حضور الجن للساحر متمثلا في شكله كالريح كطيف فلا يرى، أو خشاش أرض براغيث وقمل وجراد وعقارب وضفادع، أو كثعبان أو كهيئة بشر أو كلب أو قط أو ذئب أو أي مخلوق آخر من الأحياء والجمادات عدا رسول الله صلوات الله وسلم عليه، فالشيطان لا يتمثل به. ومراتب الجن الكبرى: رؤساء كما يقولون قبائل، هم شيطان مارد ومريد وعفريت، ويستخدمون هؤلاء لسحر أكبر أو لفك سحر أصغر. الفقرة التي تليها نأتي إلى الجن وكيفية تنفيذ الأوامر فيما يسمى عمال الظلام. الجن الوسيط هو شيطان كافر كما قلنا وخادم السحر، وقد يكون قرين الساحر أو قرين المسحور، أو شيطان جن عدو مستحضر، أو شيطان ضمن قبيلة من قبيل الجن فيعمل هو وقبيله لدى الساحر، أو سيد طريقة فيعمل هو وطريقه لدى الساحر على المسحور، فقال كنا طرائق قددا. ويسمى إبليس بسيد أو أمير الظلام، وقد يسمى أمير النور إذا تم استخدام الإنسان النوراني ونوره في الأسحار، وقد يسمى الساحر أميرا. ويستخدم الجن للتجسس ونقل الأخبار باستدعاء القرين من الشياطين، فتحمل الأخبار في طياتها الكذب لأنه كاذب، فيضل به الساحر وطالب السحر والمسحور والغرض من السحر. ويعمل الجن للساحر ما يشاء، فيجلب الكنوز ويفقر ويبطل التعويذة بتعويذة أقوى منها في استحضار شيطان أقوى مارد ومريد وممرد وعفريت، وبالتالي يصبح الضرر بالتالي تكون الشياطين المتسلطة على المسحور تكون أكثر ويكون ضرر أقوى. فمثلا هناك تطبيقات وألعاب سحر على الإنترنت مرتبطة بأجهزة الذكاء الاصطناعي تستخدم في جلب الأموال وأعمال الجنس وجلب الحبيب والعثور على الكنوز أو التسلية أو إضاعة وقت الصالحين فيكفروا ويضيع نورهم وعملهم الصالح. ويعمل الجن في كل الأوساط: الماء والهواء والنار والتراب ومعادنها. ففي الهواء يطير وينتقل بجسد الساحر على الأرض أو على مكنسة أو سجادة سحرية إذا كان بها جن، ويستخدم في الاختفاء وتحويل أو جلب الأشياء من مكانها. في الماء يستخدم كغواص، واستخداماته في السلم والحرب لا حصر لها. في التراب ومعادنها يكون حفارا أو إعصارا، ويخرج كنوزها أو يعمل على
على البناء، وكذلك يستطيع حتى تشكيل المعادن. يعمل بالنار فيحرق من حوله ويوظفها، وقد تسبب جفاف الآبار والبحيرات والمزارع، وقد تحرق البيوت وتسبب التصحر، وتوظف في السلم والحرب. سحر الجن للمسحور. المسحور 3 أصناف: إما أن يكون مؤمن نوراني ولديه حجاب مستور بالنور بفضل قراءة القرآن، وهؤلاء لا يتعرف الجن عليهم فلا يصيبهم. ثانيا، غافل يترنح بين ذكر الله ونسيانه وإصابته بالجن، تعتمد على حاله ويصعب الوصول إليه. غافل عن ذكر الله معرض، وذلك يسهل اختراقه وإصابته. يصيب شيطان الجن المسحور في جسده وكذلك ما حوله حسب أوامر الساحر وسبب السحر. والإصابة الجسدية سنشرحها بالتفصيل بإذن الله في بند التأثير البيولوجي للشيطان على جسد الإنسان، وهذا التأثير يكون كتأثير الجن على الساحر، والساحر أكثر ضررا لولائه للجن. سحر الجن للساحر. عقد الجن للسحر في متعاقدين هما الساحر والمسحور، وبالتالي فهو مسلط عليهما، والساحر هو المتضرر الأكبر لولائه للجن، فيرهق الجن الساحر بالكذب والطلبات المخالفة لفطرة البشر في الشرك بالله لإطاعته والعمل بأمره، فيصاب بالوسوسة والكذب والإرهاق والتعب واللهات وداء الكلب والمرض وحتى العقم بقتل أجنته في رحم زوجته، والتشويه الجسدي فيكونون مشوهين بالوشم وإلى آخره، وكذلك النفسي حتى الموت، لأن عقد الشيطان ليس له قواعد ولا يحده إلا الموت لفاعله والمفعول به. حكم الساحر في الفقه الشرعي: يتعلم الساحر من الشيطان علم السحر وهو يضر ولا ينفع ولا يقبل عمله الفاسد لأنه مشرك، فلا يصلح له عمل السحر من الله، ولكن يتم إبطاله. في الحياة الدنيا عقاب الله للساحر المفسد هو القتل أو التصليب أو تقطيع الأيدي والأرجل بخلاف أو النفي، وهذه قاعدة عامة لأي فاسد على الأرض. فقال: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. والمدهش أنه هو نفسه العقاب، عقاب الساحر مستحوذ عليه الشيطان للسحرة في فعل فرعون مع السحرة، ولكنه كان أشد بالكلية، فقد جمعهم مع بعض ولكن بالمعكوس، فنفى ثم قطع ثم صلب ثم قتل. فقال: لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. في الآخرة من يشتري السحر بأمواله ليس بمتروك أو مخلص من العذاب، لأنه اشترى بالسحر نفسه كفر التي اشتراها الله منه ليكون في الجنة فطرده منها. ولو تأملت لتألمت، لأن الله لازال في هذا المقام لم يقل عن الساحر أنه باع نفسه للشيطان لفضل الإنسان على الشيطان، ولكنه قال عنه اشترى نفسه من الجنة في النار وإلى النار وذلك بئس. فقال الله سبحانه وتعالى: واتبعوا ما تتلو الشياطين على سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه في الآخرة ما له من خلاق لبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. مثال على السحر: هناك بعض تطبيقات وألعاب سحر على الإنترنت، ومنها ما هي مرتبطة بأجهزة الذكاء الاصطناعي للتفاعل مع البشر وتستخدم في السحر. فكيف تعمل هذه الأجهزة بنظام السحر والجن كوسيط؟ أولا، يحرص الجان شعار اللعبة أو التطبيق في أجهزة الذكاء الاصطناعي باستخدام طلاسم الشيطان فيه، فيتم تداوله وانتشاره بين الناس عن طريق أقرانهم الجن، ولكل إنسان قرين شيطان الجن. يستحوذ جان آخر مكلف على المستخدم ويستدعي قرينه خلال خطوات التسجيل وفتح التطبيق أو اللعبة،
ويتم سحر المستخدم فيصبح مسحورا. يتفاعل المستخدمين مع بعضهم في المنصة بألعاب الشيطان أو لغته أو فيما يخالف الله، ويسحرون بعضهم بالقرين الشيطان. وإذا كانت هناك صورة أو صوت مرتبطة بشخص اعتباري للعبة أو التطبيق فإنه يصيبه بالسحر. كل قرناء الجن للمستخدمين الإنسيين، فيكون ضرر السحر الأكبر على الشخصية الاعتبارية، ويكون ذاتي المقصود بعمل السحر أو تهم السحر لاصطياد أو سحر المستخدمين. وبالتالي يلجأ السحرة والأشخاص الاعتبارية أن يكونوا خلف الكواليس وأغراض مخفية، وتلجأ الشخصية الاعتبارية لسحر الجن الأكبر ليقيها سحر جن اللعبة أو جن التطبيق الأصغر. وكذلك يستعين المؤمن بالصبر والصلاة والكتمان في قضاء حوائجه، على عكس استعانة الكافر بالسحرة ما لم تكن في العنن. فمثلا أنت تلقي محاضرة، فإن أعجبت الجمهور يرسلون إليك قرنائهم من الجن بالعين فيسحرونك إن لم تحصن نفسك بالذكر. يعمل الجان سواء القرين أو العدو قبيلي على جسد المسحور، وآخرون يعملون على ممتلكاته وسبب الحسد والعين. ولم وفي الأخبار لم يستخدم النبي سليمان الجن في نقل الأخبار والتجسس والسحر، لأنه كاذب ومرهق وممرض ومميت، بل استخدمهم فقط في العمل على الأرض ونقل الأشياء. من مميزات السحرة أنهم نساء ورجال وفي أي عمر من الطفولة. دعونا نكمل إن شاء الله في حلقة قادمة مميزات السحرة ونوادي السحرة والعالمية منها، وأمثلة وتطبيقات على هذا الباب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله. كانت معكم الطبيبة مروة سحاف، ودمتم بخير.